هلو للكل، كيفكن؟ اليوم لأول مرة رح أعمل مكياج بمناسبة الهالوين، فكتير متحمسة ورح استوحي اللوك من هاي الصورة ورح أكتب اسم الارتست جنب الصورة تماما. وأول شي رح أبدأ أحط البرايمر من ميبيلين بيبي سكين، وهلا رح اخد كونسيلر من روبي روز اسمه فلوليس درجته نيود ورقمه 2. وهذا الكونسيلر هو سائل ومط بنفس الوقت، لهيك هو كتير مناسب للبشرة الدهنية، ورح ابدأ اغطي فيه نصف وجهي بشكل كامل. ومثل ما شايفين لون الكونسيلر افتح بكتير من لون بشرتي لحتى يخدمني بهذا اللوك. وهلا رح ابدأ اوزع الكونسيلر واعمل له بلندنج ببيوتي بلندر السيليكوني. ورح ابدأ احدد الخط الفاصل بين الطرفين بشكل دقيق اكتر بريشة كونسيلر صغيرة. ومثل ما شايفين عم اضيف شوي من الكونسيلر عند اذني وعند رقبتي كمان. وهلا رح استعين بهي القطنة لحتى احدد وانظف الخط الفاصل اكتر. وهلا عم حط كونسيلر ستيك من اسنس بافتح درجة لحتى اعطي فول كفريج اكتر ويكون بيس كريمي للاي شادو. وهي الخطوة بتشبه الخطوة اللي قبلها، لهيك رح اختصرها وانتقل بسرعة للخطوة اللي بعدها. وهون عم اعمل بلندنج اكتر بريشة الفاونديشن لحتى ادمج كل شي مع بعض، وبنفس الوقت عم بمد الكونسيلر شوي على شعري لحتى اعطي افكت اكتر. وهلا واخيرا وصلت للمرحله الصعبه يلي بدها تركيز، وراح اخذ قلم ايلاينر اسود من فلورمار، وطبعا ضروري نتاكد انه القلم يكون مبري منيح لحتى نقدر نرسم خطوط ضيقه اكتر. وهلا راح اترككم شوي لحتى تشوفوا مراحل الرسم. طبعا هذا اللوك كان شوي صعب، لهيك اخذ الفيديو مني تقريبا 4 ساعات، بس انا حاولت اختصر منه قدر الامكان واسرع الفيديو اكتر. وهلا كخطوه اولى راح ابدا احدد الخطوط الخارجيه. وهون بصراحة عم اعمل شوية رتوش. وهلا رح اخد ريشة بلندنج مبسطة من بي اتش كوزمتكس رقمها 5، ورح اختار الاي شادو الاسود ورح ابدأ احط اللون بالفراغات الموجودة ضمن الخطوط.
وهون بصراحة لاحظت انه الرسمة يلي على الرقبة ما حافظت على شكلها، لذلك قررت اني امد اللون الاسود او الاي شادو الاسود على كامل المنطقة. وهون رح ابدأ احط الاي شادو الاسود بنفس الريشة على الجفن المتحرك وعلى الكريس تماما. وهون مثل ما ملاحظين عم اعطي شكل منحني لنهاية الاي شادو عند الكريس تماما، ابتداء من عند نهاية العين لحتى اوصل لبداية العين. وهون رح امد واحدد زاوية الاي شادو اكتر، وهلا رح ارسم خط منحني تحت خط الرموش بنفس الريشة وبنفس اللون، بس رح اترك مسافة بين الرموش والخط. وهلا رح اخد ريشة بليندينج رقم 10 من BH Cosmetics ورح اضيف فيه اللون الاسود، وبنفس الوقت رح اعمل بليندينج عند الحدود الخارجية للاي شادو. وهلا رح اخد ريشة بليندينج اصغر رقم 9 من BH Cosmetics ورح اعمل فيها بليندينج من دون اضافة اي لون عند الكريس وتحت خط الرموش. وهلا رح اختار هذا اللون البني البارد الاندرتون تبعه فضي، ورح ابدا ادمجه بنفس ريشة البليندينج فوق اللون الاسود. وهون عم اضيف اللون بريشة مبسطة صغيرة رقم 13 من BH Cosmetics تحت خط الرموش وعند الزوايا الداخلية للعين وعند الكريس وعلى الجفن المتحرك. وهون رح ارجع اعمل بليندينج ببقايا اللون الموجودة على ريشة البليندينج اللي استعملتها لنفس اللون. وهلا رح اخد ايلاينر حجري اسود او هو اي شادو بيتحول لايلاينر لما بندمجه مع المي، ورح اخد ريشة ايلاينر رفيعة ورح ابدا اغمق واحدد الخطوط الخارجية. وهون عم ارسم بنفس الايلاينر على العين. وهلا رح اختار هدول اللونين الارجواني الغامق والفاتح ورح ادمجهم مع بعض، ورح اخد نفس الريشة المبسطة الصغيرة رقم 13 ورح احط اللونين تحت خط الرموش وعند الزوايا الداخلية للعين. وهلا رح اخد ريشة بليندينج مضغوطة بهالشكل رقم 8 من BH Cosmetics ورح اضيف نفس اللونين حوالين الاي شادو تحت العين. وهلا رح اضيف شوي تحت الدقن تماما، وكمان رح اضيف عند بداية الجبين وعند الاذن وتحت الانف لحتى اعطي تظليل واعطي تأثير وعمق اكتر. وهون عم اضيف عند جانب الانف وعند الزاوية الداخلية للعين.
وهلا رح احط الماسكارا من جوسي بيوتي توربو، وهون حبيت اضيف اللون البنفسجي تحت خط الرموش لحتى اغمقه واعطي عمق اكتر. واخيرا انتهيت من المرحله الصعبه يلي هو النصف الاول، وهلا رح انتقل وابدا بالطرف الثاني، ورح ابدا اعمل هايلايتنج بكونسيلر من ميبلين اسمه انستنت انتي ايج اريسر درجته نيوت رقمه 2، ورح اعمل له بلندنج ببيوتي بلندر السيليكوني. وهلا رح اعمل كونتور كريمي، ورح استعمل كونتور ستيك من روبي روز، ورح اعمل له بلندنج بريشة الفاونديشن. وبعدها رح اختار هدول الدرجتين من كونتور الباودر من باليت روبي روز لحتى اثبت الكونتور الكريمي. وهون عم ثبت الاساس بلوز باودر من روبي روز اسمه مات تاتش رقمه 1، ورح ركز فيه اكتر شي على المناطق الدهنيه. وهلا رح اختار هذا الباودر الفاتح من باليت روبي روز لحتى اثبت فيه المناطق اللي عملت فيها هايلايتنج. وبعدها رح انتقل للهايلايتر، ورح اختار هي الدرجه من باليت روبي روز، ورح احطه فوق الانف وفوق الشفايف، ورح ازيد اكتر عند الخدود. وبالنسبة للبلاش رح اختار هدول الدرجتين من باليت جوسي بيوتي، ورح احط طبقة خفيفة كتير. وهلا رح حدد الشفايف بليب لاينر باللون الاحمر، ورح احط روج احمر من جوسي بيوتي رقمه 117. وهلا رح انتقل للاي شادو، ورح اختار هذا اللون البني، ورح احطه بريشة بلندنج عند الكريس تماما، ورح امده عند الزوايا الخارجية للعين. وهلا رح اختار اللون الاحمر، ورح ادمج هدول الدرجتين مع بعض، ورح اخد ريشة مبسطة بهالشكل، ورح ابدا احط اللون تحت خط الرموش وامده وارسم وينك لاين عند الزوايا الخارجية للعين. وهلا رح ارسم خط من عند زاوية الشفايف لحتى ابدا ارسم شكل القطب. اول شي رح ارسمه بالتاتو لاينر، وبعدها رح اغمقه بالاي لاينر نفسه، والقطب رح اكملهم بقلم الاي لاينر من فلورمر، ورح اغمقهم بالاي لاينر الحجري نفسه. وهلا رح ارجع اختار اللون الارجواني الغامق والفاتح، ورح اخد نفس الريشه المبسطه الصغيره، ورح ابدا اظلل الخط يلي رسمته اول شي. وهلا عم اضيف الكونسيلر الستيك من روبي روز بريشه الكونسيلر عند الفراغات الموجوده بين القطب، وبهالطريقه بكون عطيت تاثير الجرح او الخدش المقطوب. وهون عم احط الماسكارا نفسها، وهيك بكون وصلت لنهايه الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، وشكرا كتير للمتابعه، وبشوفكم بالمره القادمه. وهلا رح اترككم مع الفاينل لوك.